السلام عليكم. اليوم معنا سكودا سكالا. سكودا سكالا هي برلين كومباكت 5 بورت. اول مره بانت في 2019 بدات البرودكسيون ديالها، وهي كانت جات في بلاصه رابيد، سكودا رابيد يعني جات بلاصتها. هاد سكودا سكالا لي كونكورونت ديالها هي 308 ميغان، كيا سيد، اوبيل استرا اي 30. دونك هي دارت في 2019 ولكن وصلت المغرب حتى 2020. دونك في المغرب يعني فيها 3 فيرسيون: 1.6 تي دي اي 95 شوفو 250 نيوتن متر، مانيول يعني فوت فيتاس مانيول 5 فيتاس، 95 شوفو 250 نيوتن متر عزم الدوران. دونك لا فيتاس ماكسيمال ديالها 191 كيلومتر باغ اور. كونسوماسيون ميكست 4.5. دونك فوالا سكودا سكالا كما كتبان لكم. الجيل الاول اللي كيف قلنا بان في 2019 وما وصل المغرب، دخل الكونسيسيون حتى ل 2020. دونك كما كتبان لكم يعني شبابيه، شكل شبابي ورياضي، كتبان لكم اغريسيف. فوالا هاد الفيرسيون اللي معنا ايديسيون سبورت كما كيبان لكم. فوالا لانتي برويار، لي كابتور ديال الستاسيونمون افون، اللوغو ديال سكودا، كالندر اللي كيميز الهويه ديال سكودا. هذا لوبتيك فول ليد. هنايا دونك فوالا نشوفها من الجنب كما كتبان لكم. هنايا عندنا الجونط 17 بوس، جونط الومنيوم 17 بوس، تبان لكم زوينه يعني شكل رياضي. فوالا لي فيتر اريير سورتانتي، الريتروفيزور الكتريك رابطابل الكتريكمون. هنايا الكونتور ديال التحتاني ديال الفيتر كرومي. ولا هنايا توا بانوراميك كما كيبان لكم. فوالا شوفوا هنا لي فو روج اليد. فوالا شكل زوين. سكالا كما كتشوفوا معايا لي كابتور الستاسيونمون. فوالا هي سبور. فوالا شفتوا لي كوتي بجوج قدامنا. دونك غادي نشوفوا الانتيريور. rien à dire, c'est impeccable, زعما بيان ديسيني. هنايا الباكيت كرومي كتميز ديك لي بورتيير في الكارنيتور ديال البيبان. هذا نيشان وكتخرج معها البواني. دونك شي حاجه زوينه بزاف. هنايا لي كوموند ديال لي فيتر ب4 والريغلاج الكتريك ديال الريتروفيزور. هنايا اسباس دو رونجمون.
فوالا انا عجبتني بزاف الصراحه هاد السكودا سكالا. لا سوا في الانتيريور ولا الاكستيريور يعني غيان ادير امبيكابل، طوموبيل واعره. فوالا شوف الفولون ملتي فونكسيون كوير، الفولون سبور 3 برانش مي بلا. هاي لا سورتي ديال يعني مزينين بالكروم، شي حاجه زوينه، تشد واحد اللمسه انيقه على السياره. هنايا الكوموند ديال لي فو. هنايا اكران تاكتيل. هنا الاكليم اوتوماتيك بيزون ديجيتال. فوالا هنايا بلاصه ديال الشارج ديال التليفون افيك دو بور ديال الشارج. فواز فيتاس مانيوال 5. فوالا هنايا بوطون ديال الباركين رادار. هنايا البواني ديال الفران امان كوير، هي سباس درونجمون. هيا نشوفو اكودوار. فوالا هنايا اليم سيجار. هيا البوطون ديال ستار اند ستوب. السياج سبور مخدومين مزيان كونفورطابل. هنايا توا بانوراميك. فوالا السياج اريير غنشوفوهم. هنايا طابلو دبور مخدوم مزيان، بلونش دبور مخدومه وفيها لمسات انيقه ديال الكروم. البوطاغون فوالا اسباس جينيرو. غنشوفو لي سياج اريير. فوالا باقي ديكوراسيون كروم. الكروم كتنتهي بفواني كرومي. هي الغارنيتير تيسو سباس درونجمون. فوالا صراحة واعر الدراري هاد سكودا سكالا، زعما مخيرة. هنايا لي سورتي ديال الكليمة و افيك دو بور ديال الشارج التليفون. بالنسبة للسباس يعني مساحة كافية للركاب ديال الخلف، يعني كاين اسباس سيفيزون بالنسبة للناس اللي طوال حتى هما يجلسوا على راحتهم. هنا لي سياج ديال لاريير حتى هما مخدومين. هنايا كاين سيستم ايزوفيكس ديال الفيكساسيون. لاكودوار سونطرال اريير. فوالا هنايا تو بانوراميك صراحة زوين بزاف. طابلو دبور واعر.
rien à dire. غنشوفو الكفر. الكفر السعة ديالو 467 لتر، يعني مساحة كبيرة جدا بالنسبة للسيارة كومباكت بحال السكالا. دونك هنايا اسباس دو رونجمون، دير فيه المسائل ديالك ديال النيطواياج ديال هذا بغيتي. حتى هنا دير فيه بوتشامو قريحة الصابون باش تغسل السيارة. نشوفو لا غوت سوكور، فوالا كريكس سويرتات اللعيبات داكشي. الاشاره فيها سكالا، هاد الفيرسيون فيها كاميرا دروكيل، فيها الفو دجور اليد، سينيالات اليد تما القدام اليد كما كيبان لكم، واللور فيهم ديناميك. فوالا شي حاجه واعره، فوالا كما كتبان لكم السينيالات ديناميك واعرين الصراحه. هي السكالا فيها 3 فيرسيون، فيها اليغونس وفيها ستيل وفيها الاديسيون سبورت، هي اللي معنا دابا. وبالنسبه للستيل كدير 200 اليغونس كدير 215000 درهم، والستيل كدير 235000 درهم، والاديسيون سبورت كدير 265000 درهم. بالنسبه لاهم يعني الخيارات اللي فيها او بيان لي زوبسيون اللي كاينين في الفيرسيون، كاين 4 ديال الزيرباك، ابيوس يو اس بي، كليم اوتوماتيك ديجيتال بيزون، ديتيكتور دو بلوي، اليماج اوتو دو فو، 4 فيتر الكتريك، rétroviseur rabattable électriquement, jante aluminium 17, toit panoramique, feu dur à LED, feu rouge à LED. Voilà, كاين الكاميرا دروكيل aussi. دونك فوالا طوموبيل زوينه بزاف، يعني اللي باغي من الشباب اللي باغي يستمتع بالطريق وبداك الشيء، راه شي حاجه واعره كنصحوا بها. بون فوالا الدراري، هادشي اللي كاين، كنتمنى تكونوا استفدتوا. خليو لايك، واللي ما ابونيش يتابونا. كنشكركم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.